هذه القطة كلودي تحب اللعب والشطانة. احنا اللي سميناها كلودي. عمرها 5 شهور. دائما نلعب وياها. هاد زينب اللي تلعب وياها. لعب وياها. بعدين أنا بلعب وياها. دائما تنخش وتلقى شريح ولان. شوفوا شلون بتنط على زينب. كل شي تسوي لعبة. انت بغيت تلعب بالكاميرا؟ لحظة خليها مكانها. ما رابية. انت بغيت تلعب. فيها الحبكة. بابا خلوها. وهني تهاوش روحها. والحين دولي ألعب وياها. بس زينب ما تخليني على راحتي. بتاخد البالونة من عند زينب. بتشدني لكن ما تقدر. هذه نهاية الفيديو. إن شاء الله عجبكم. وباي باي يا عصافير الصغار. أحبكم واجد.